فلتسألوا أنفسكم هل أنتم ممن بقي مخلصا لمحمد الصادق قدس الله سره أم لا؟ أي واحد، لا أستثني حتى نفسي حبيبي. فهل يا ترى هل أنت ممن بقي وفي له لا تحركك رياح الأهواء والدنيا من هنا وهناك كسعفة في مهب الريح، أو كالذي أعطي إن أعطي رضي وإن منع سخط؟ فالوفاء والإخلاص لا دخل له بالدنيا على الإطلاق، بل هو أمر أخروي بحت. فلذا يجب أن نبقى محبين له ومخلصين لله في الله، مخلصين له في الله لله، لا طمعا بدنيا أو منصب أو شهرة.